ازيكم يا جماعه؟ حلقه اتاخرت عليكم جدا. النهارده عندنا حلقه عن الزيوت. النهارده هنتكلم كمان مع خبير ونفهم كل حاجه عن الزيوت من اولها لاخرها. الحلقه دي هنقطع فيها الزيوت. يلا بينا. كل سنه وانتم طيبين. عايز اقول لكم ان نون عامله مجموعه تخفيضات كبيره جدا بمناسبه الشهر الكريم، بتوصل لحد 75%. وكمان في علب رمضان بتبتدي من اقل من 64 جنيه، وتخفيضات على حاجه الفطار والسحور وكل حاجه تانية ليها علاقه برمضان. الحقوا العرض بسرعة. ما تنسوش تستخدموا الأكواد MCAR، ماجد 10، ماجد 50، نون 20، نون 21، نون 22. يلا الحقوا العرض بسرعة. الفيديو ده برعاية زيوت شيل. شيل طبعا غنيين عن التعريف في الزيوت، عندهم تنويعة كبيرة جدا وتشكيلة كبيرة جدا، والخمسة W40 ده مشهور جدا، و10,000 كيلو وبريميوم، زائد كل الزيوت اللي انتوا شايفينها دي. ادي يا جماعة وصلنا شل. نشوف بقى عندهم ايه ونتكلم كمان مع خبير عشان نقول لكم الزيوت دي قد كده حكاية ما هياش سهلة قوي، وهتفهموها قوي وتقدروها قوي ان شاء الله. واي سؤال عندكم عن الزيوت النهاردة هنفهمه بالكامل. يلا بينا ولا ايه؟ نسمع الناس برضه. يلا بينا. الزيوت الزيوت عامله بالظبط يا جماعه زي الطبخه، هي مساله معقده قوي بيخشها مكونات كتير قوي. طبعا احنا عارفين الزيوت اهم حاجه انها بتزيت الموتور، تمام، ان بتخلي كل الاجزاء بتاعه الموتور تتحرك بسهوله وما تاكلش في بعض، ده معدن في معدن. فبالتالي الزيوت وظيفتها انها ايه؟ تخلي الدنيا فعليا متزيته. ولكن في حاجات كتيره جدا بتحصل وبيعملها الزيت. تعالوا نتكلم مع خبير من شل. هاي احمد. هاي ماجد، ايه الاخبار؟ عامل ايه؟ احنا جايين النهارده نفصص الزيوت للناس على ارض الواقع، ونشرح لهم الزيوت دي بتعمل ايه بالظبط. انا فاهم انها مساله معقده جدا وحاجات كتيره قوي ممكن نعقدها قوي. احنا مش عايزين نعقدها قوي، احنا عايزين نخلي الدنيا ايه؟ واضحه. طيب اشرح لنا اول حاجه، بخلاف التزييت الواضح اللي هو الاسطوانه والبيستن طالع نازل، طبعا ده بيخلي الموتور يتحرك بسهوله، وكل ما كان الزيت مظبوط لازج اكتر، او ايه بتسميها ايه بقى في الحاله دي؟ اللزوجه بتاعته. ايوه الفيسكوزيتي كويسه، فطبعا بيخلي كمان اداء المحرك افضل اكيد وبالتالي طبعا بيحسن استهلاك البنزين. مظبوط. وبيزود القوه بيزود بالظبط، بيأثر على الفيول ايكونومي وبيزود الهورس باور. يعني لو الزيت تقيل اكيد الموتور هيبقى مكتوم طبعا. طيب ايه بقى تاني ممكن نتكلم عليه في الزيوت؟ نشرح شويه للناس كده، ناخدهم واحده واحده عشان ايه نوصل لكم كل البيانات واحده واحده. ايه تاني؟ انا عارف في حته ان هو بيشيل الرواسب. بيشيل ايه بالظبط؟ بالظبط كده. خلينا نتكلم في حاجه، في نوعين من الديرتس او الامبيوريتيز او الوساخه اللي ممكن تحصل جوه الانجن. حاجه اسمها كربون ديبوزيتس وحاجه اسمها سلادج. تمام. الكربون ديبوزيت ده اللي احنا بنسميه شربنه، نتيجه احتراق البنزين بينتج عنه يعني مواد كربونيه. بالظبط، هي عمليه كيميائيه بسيطه جدا. المفروض ان انا بيبقى عندي بنزين واكسجين او اكسجين وبيطلعوا لي كربون دايوكسيد وبخار ميه. بالظبط. احيانا كتير جدا بسبب بقى حاجات في الانجن، حاجات في البنزين، حاجات في طريقه الاستخدام، يعني ظروف كتيره جدا، مش بيطلع كربون دايوكسيد بس، لا بيطلع كربون اجزاء كربونيه، اجزاء ما نتيجه الاحتراق مش كامله. بالظبط. اللي احنا بنسميه الشربنه، اللي هو الهباب اللي انت بتشوفه مهبب، وممكن تشوف اثر منه كمان في الشكمان، بيبقى مهبب شويه. بالظبط كده. تمام. ده دور رئيسي من ادوار الزيت، ان هو يشيل كل الامبيوريتيز دي وكل جزيئات الكربون او الشربنه دي. ده دور رئيسي جدا. ان هو طول ما الزيت حوالين البستن هو بينظف. بالظبط كده. هو زيت بيمشي في دايره من اول الكارتيره بتاعه الزيت، بيدخل كل اجزاء الموتور ويرجع تاني عند فلتر الزيت. يشيل بقى كل الحاجات اللي هو نضفها دي، يحبسها في الفلتر ويدخل تاني نضيف. تمام. ويعيد نفس الدايره يحبسها. عشان كده الفلتر يا جماعه بتاعكم بيتوسخ مع الوقت، يعني ده طبيعي. ولكن بالزبط. دي واحده من الحاجات دي. نمره 2 قلنا التزييت، وقلنا ان هو يشيل الرواسب الناتجه عن الاحتراق اللي هي الشربنه او المواد الكربونيه. طيب في معلومه ثالثه يمكن مش ناس كتير عارفينها، اللي هي بيعادل المستوى بتاع الحموضه جوه الموتور، مش الحموضه بتاعت بطنك. مفيش حموضه، لو في حموضه تشرب رايب معروف على طول. احنا دي قصه ثانيه، لان انا بتكلم على درجه الحموضه اللي جوه الموتور. طبعا انتوا عارفين ان اي حاجه حامض زي مثلا الليمون ده بياكل في المعدن، تمام، بيسموه كوروسيف، يعني بيروح شايل طبق، فانت مش عايز ده جوه الموتور.
ايه اللي بقى بيعملوا الزيت؟ بص دي حاجه خطيره جدا اللي انت اتكلمت فيه ده، حاجه خطيره جدا، وللاسف مش كل الناس فاهماها 100% صح، ما عشان بحس ان الناس مش مقدره الزيوت، مش فاهمه قد كده الزيت مهم تحافظ عليه ويبقى لونه دايما جيد وما تستناهوش لغايه لما يتهبب خالص بالذات في الحر. ايه بقى بالظبط؟ دلوقتي احنا هنتكلم في جزئين، جزء عن الزيت وجزء عموما مش بره الزيت يعني. الزيت هو ماده قلويه، في حاجه في الزيت فيزيكال بروبرتي اسمها التي بي ان او الرقم القلوي. الزيت هو ماده قلويه، المفروض ان هو بيمتص الاحماض كده هيدخل عشان يعادلها، علشان يعادلها يعني لو انتوا مركزين في الكيمياء شويه انتوا عارفين لما تخلط حامض على قلوي يطلع لك حاجه بيسموها بي اتش نيوترال اللي هي في النص، اللي هي ماده ما تاكلش اي حاجه من جوه. تمام مظبوط. فهو قلوي في الاساس، هو قلوي في الاساس وبيفضل يمتص الاحماض دي، بيعمل حاجه اسمها نيوتراليزيشن. الاحماض دي بتيجي نتيجه ايه؟ طيب نتيجه هي بقى ده الجزء الثاني. الاحماض بتيجي احنا البنزين اللي احنا بنحطه في العربيه ده منتج من منتجات البترول. صح. البترول الخام بيتكرر عندي وبيطلع عندي البنزين. المشكله ان احنا عندنا في مصر نسبه الكبريت في الكرود اويل بتاعنا في الزيت الخام بتاعتنا عاليه. الكبريت ده اللي هو الاسم الكيميائي بتاعه السلفر بالانجلش. الكبريت ده لما بيخش في عمليه الكومبشن، لو انا عندي عمليه الاحتراق، عمليه الاحتراق بالظبط، لو انا عندي في البنزين اجزاء صغيره جدا من السلفر بتتحول الى سلفوريك اسيد مع العمليه الكيميائيه. سلفوريك اسيد ده اللي هو ايه؟ اللي هو بالبلدي ميه النار. ميه النار ده يعني انتوا ما حدش هيتكلم على ميه النار. ميه النار بتاكل كل حاجه في وشها، حتى لو كان الصلب بتاع البلوك بتاع الموتور بتاعك ممكن يستحمل، لكن هي مره على مره على مره مظبوط خلصت من جوه، هتسبب كوروجن على طول. يحصل عندي فين كوروجن ده ياكل. انتوا عارفين يعني ميه النار بتاكل، معروفه يعني. طيب يبقى القلويه بقى بتعادل الحته الحامض بالظبط. بيفضل يمتص بقى في ميه النار او في الكبريت اللي خارج من عمليه الاحتراق دي. بيفضل يعادلها لغايه اما عمر الزيت بيخلص، لغايه لما هو بيتعب بالظبط لغايه لما الزيت خلاص بيتحول لماده حمضيه. اكتر من كده هيبقى خطر على العربيه بالزبط. لازم بقى ده مع تغيير الزيت. دي يعني واحده من الحاجات ان هو فقد المقدره ان هو يشيل الحوامض اللي ناتجه عن الاحتراق، وكمان اللزوجه بتاعته بتتاثر مع العمر، وان هو بتوسخ من كل اللي عمال يشيله من جوه، زائد العمر الطبيعي بتاعه، زائد برضو الحراره العاليه، زائد كل الحاجات اللي بتوصل ان الزيت يتهبب. طيب وبيحصل حاجه تانية بقى يعني مع الحراره والاستخدام الطويل، بيحصل حاجه تانية اللي هي حته السلادج او الورنيش بقى، اللي هي بلاقي حاجات زي الشحم كده بتتراكم على الكارتيره وعلى بنشوف حاجات غريبه. بنشوف معجون ساعات للناس اللي بتسيب الزيت. ده انتهاء عمر الزيت. هو الزيت كده عمره انتهى يعني الزيت كده خلاص قعد اكتر من المايلج بتاعته. هو عمر الزيت بيبقى من المايلج كيلومتراج، بيعدي الكيلومتراج ده، فبيبدا الزيت يتحول خلاص، بيحصل له ديجراديشن. الجزيئات بتاعته بتتهالك، فبيتحول الى سلادج مش زيت ليكويد. هو نفسه تحول الى حاجه يعني ما بتعملش وظيفه. طيب انا عارف برضو ان الزيوت ممكن تقلل التسقيف طبعا، مش كده؟ بتقلل التسقيف وبتحسن الكفاءه. وواحده من الحاجات برضو اللي الناس مش واخده بالها منها، او يمكن اكيد الناس واخده بالها منها، ان الزيت كمان بيمتص الحراره من الموتور. يعني هو على طول ملتصق بحاجه سخنه وبيعدي في دوره بتاعته، فهو كمان بياخد الحراره ويشيلها من الموتور. عشان كده حراره الزيت مهمه قوي. عشان كده العربيات اللي طبعها رياضي شويه، مثلا اقول لكم زي BMW، عمرهم ما يجيب لك درجه حراره الميه، بيجيب لك درجه حراره الزيت. درجه حراره الميه بتاعت دوره التبريد بتوصل بسرعه الرقم بتاعها المطلوب، يعني انها تسخن لدرجه كفايه. لكن الزيت في البلوك بتاعك بياخد وقت. عشان كده مثلا الناس تقول لك في الشتاء سوق العربيه بشويش، لان الزيت لسه ما تفيش كفايه ان لزوجته تبقى مظبوطه. طيب نتكلم في الاكواد 5W40. انا شرحتها قبل كده بس انت خبير بقى تشرح لنا. وحته كاربون نيوترال طبعا. الالترا ده البريميوم برودكت بتاع شيل. الالترا هو بالظبط الزيت السينثيتيك ال 100% التخليقي الكامل بالظبط. طيب اشرح لنا بقى 5W40. ماشي. مبدئيا هم دول رقمين. ال 5 دبليو ده فيجر، ايوه، والبعد الداش ال 40 ده رقم تاني بالظبط. كل واحد هنعمله معامله بغض النظر عن ايه هو الرقم. تمام. اللي جنب الدبليو ده فيكست حاجه رقم لوحده، والرقم الثاني هو رقم لوحده. تمام. طب ايه هي الارقام دي؟ الارقام دي حاجه اسمها اس اي اي نمبر. اس اي اي دي اللي هي سوسايتي اوف اوتوموتيف انجينيرز او منظمه مهندسين السيارات. ايوه زودها كده علينا بس هنفوتها له. اس اي هو دخل في التفاصيل زياده. ده يعني زي ما تقولوا مواصفه بالظبط. خلينا نقول دي مواصفه بالظبط، وصف للمواصفه بالظبط. تمام. فالارقام دي هي انديكيتور للزوجه، هي مش لزوجه برضه. في مفهوم خطا ان هي دي اللزوجه بتاعت الزيت. لا، هي دي مش لزوجه، بس هي مؤشر فعلا للزوجه. تمام. هي بتمثل ايه؟ بتمثل
سرعه سريان الزيت جوه الموتور. تمام. انا كل ما الرقم بيقل عندي كل ما الزيت بقى اخف فبيجري جوه الموتور اسرع. بس مش دايما مطلوب، حسب المصنع. حسب المصنع طبعا. طبعا وحسب الحراره اللي بيشتغل فيها كمان، وحسب البلد، حسب الحراره اللي احنا بنشتغل فيها. بلد سخنه غير بلد بارده بالزبط. غير بلد في الاسكا. تمام. طب ال5 دبليو ايوه الدبليو دي هي سيمبل فور وينتر. مش معناها ان هي اللزوجه في الشتاء او بنتكلم على الشتاء بس، معناها ان احنا بنتكلم في درجات الحراره الساقعه او في البرد. درجه اللزوجه في الساقعه بالظبط. اللي هي امتى برضو الساقعه دي بتعتمد على كل بلد. تمام. انا في مصر هنا عندي اسقع درجه حراره زيت ممكن يوصل لها هي درجه حراره الجو والعربيه واقفه ل6 مثلا في عز الشتاء في يوم شتاء بالظبط. وفي الصيف ممكن توصل 40 ممكن تعدي ال 40 تختلف بقى من بلد لبلد. لكن اسقع درجه حراره الزيت ممكن يتعرض لها هي درجه حراره الجو والعربيه مبطله. تمام. واعلى درجه حراره ممكن الزيت يوصل لها هي درجه حراره الكومبشن او الاجنيشن او الاشتعال اللي بيحصل. بالظبط. الاحتراق اللي بيحصل جوه الزيت. تمام. طيب انا ايه المطلوب مني؟ المطلوب مني ان انا في درجات الحراره البارده اللي هي العربيه مبطله في الظروف العاديه ان انا الزيت هدور على العربيه، انا محتاج الزيت يبقى خفيف علشان يجري جوه الموتور بسرعه، يشحب كل حاجه بسرعه، يزيد كل حاجه لان هو ده اللي هيقلل الفريكشن، هو ده اللي هيقلل التآكل اللي بيحصل. ده اكتر وقت، لان ده اكتر وقت بيحصل فيه تآكل. لان لو الزيت اخد وقت كبير جدا عشان يلف في الدايره بتاعته عشان لسه تخين يعني بالزبط. لو تصورتوا ان الزيت تخين وحاجه بتتحرك بصعوبه، مثلا عارفين منظر العسل على بال ما يوصل لكل حته ده هتبقى لزق خالص، هلاقي ان في اجزاء معدنيه احتكت ببعض فحصل تآكل عندي في الموتور. ايوه. فانا مهم جدا الرقم اللي جنب الدبليو ده يبقى قليل علشان هو ده اللي هيخلي الزيت بس. طب اقول لك حاجه، في ناس مصنعين يقول لك العربيه دي محتاجه زيت كذا والعربيه دي محتاجه زيت كذا، وفي ارقام بتفرق من الثانيه. المفروض برضو يلتزموا دايما بالمصنع. دي اهم حاجه. اهم حاجه بقى، ودي بتفرق جدا في الرقم الثاني اللي هو بعد الدبليو، لان ده بقى اللزوجه او تدفق الزيت او سريان الزيت والعربيه شغاله والموتور شغال، اللي بيسموها الاوبريشنال تمبريتشر. في بقى ناس متخيله ان هو طب خلاص يبقى انا محتاج لزوجه عاليه والعربيه ماشيه علشان الزيت يحافظ على نفسه. لا بالعكس بقى، انا هنا بقى لازم ارجع للمصنع فعلا، لان المصنع هو اللي عارف السبيسنجز او الخلوص اللي جوه الانجن بتاعه عامل ازاي. دي واحده من اهم الحاجات. انتوا عارفين المواتير الحديثه كلها وبالذات التوربو، الخلوص ما بين الاسطوانه والبيستن بيبقى فيه خلوص مسموح، وكل ما الخلوص ده بيبقى اوسع سنه كل ما بيدي حريه حركه للبيستن، وبالتالي ممكن يولد قدره اعلى، وممكن الموتور بتاعك يشتغل على قدرات حصانيه اعلى، يولد هورس باور اعلى. فدي واحده من الحاجات المهمه قوي، لازم دايما ترجع الى المصنع وتلتزم بكلامه 100%. بالظبط. دي اسلم حاجه وده الصح، ان انا ارجع للمصنع، لان المصنع هو ادرى واحد بالمحرك بتاع العربيه وبالديزاين وبالخلوص اللي فيه، فهو اللي هيقدر يريكومند استعمل انهي زيت. هيقول لي حاجتين، المصنع دايما هيقول لي حاجتين، هيقول لي الاي بي اي اللي هي مواصفه الاداء بتاعه الزيت، ويقول لي الاس اي نمبر اللي هي 5 دبليو كذا او 0 دبليو كذا او 10. طيب انا شايف انتوا عندكم كل الزيوت اللي قدامنا دي بيسموها سينثيتك، كلها تخليقيه كامله، مش كده ولا في؟ لا مش كل دول. لا طبعا فيهم تخليقيين وفيهم معدنيين. ده 100% تخليقي. وكاربون نيوترال دي ايه بقى؟ كاربون نيوترال دي حاجه جديده. هو برضه خلينا نتكلم في حاجتين، هنتكلم في الاي بي اي الاس بي وفي الكاربون نيوترال. وخلينا نبدا بالاي بي اي الاس بي، لان دي حاجه انت كنت اتكلمت عليها دلوقتي بتاعه التسقيف. التسقيف بيحصل ليه؟ برضه دي حاجه انت هتلاقي نفسك يعني انت اشطر مني جدا فيها، حته الترندز بتاعه الاوتوموتيف اندستري بقى او صناع السيارات والمحركات. اللي بيحصل ان الانجنز بتصغر، حجم الانجنز بيصغر. احنا بنشوف مواتير 1000 سي سي دلوقتي بس بيحطوا فيها توين توربوز عشان يعوضوا الهورس باور اللي خارج او حتى توربو، بس بيبقى ضغط الموتور، ضغط البريشر جوه الشمبر عالي جدا جدا، اكتر ما تتخيل. بريشر وتمبرتشرز بتبقى عاليه جدا، فده محتاج اوكتين 100%. بالظبط. ده بيحط بريشرز بقى على الزيت صعبه جدا، فبيحصل ساعتها موضوع النوكينج ده. جت اي بي اي دي اللي هي منظمه البترول الامريكيه. عملت قالت هي دي اللي بتدي مواصفه الاداء للزيت، بس اي بي اي قالت لا، ان هو انا مواصفه الاداء اللي شغاله دلوقتي مع التطور اللي بيحصل في الانجنز ده، انا لازم اعمل مواصفه اداء اعلى اللي هي الاس بي. مواصفه الاداء الاعلى دي ايه مواصفه الاداء عباره عن ايه؟ عباره عن مجموعه من الاختبارات بتتعمل على الزيت، منها اختبار النوكينج في الاس بي، التسقيف، ان هو يقلل التسقيف. بالظبط. تمام. لان هو دي المودرن انجنز او دي العربيات الحديثه. تمام. بقى اللي هي محتاجه اوكتين بنزين عالي، وضغط البار اللي جوه الاسطوانه عالي جدا، فبالتالي محتاجه الزيت اللي يتعامل مع المواقف
الشرسه فورميليشن معين وديزاين معين ومواصفات معينه. تمام. فدي موجوده في الاس بي. احنا الزيت ده كاربون نيوترال بقى. ايوه ده اس بي. فده بالظبط ريكومندد بقى الحاجات اللي فيها المودرن انجنز اللي فيها توربوز والكلام ده كله. ايوه عشان تبقوا عارفين برضو مش كل الزيوت للتوربوز، فده مخصص للتوربو. تمام بالظبط. الاي بي اي الاس بي ده مخصص للتوربوز. تمام. وممكن حد عادي يستعمله يعني مش لازم يبقى عندك عربيه فيها توربو تشارجر عشان تستعمله. تمام. بس هو اللي عنده توربو تشارجر this is the recommended product او ده الموصى بيستخدمه. تمام. الكربون نيوترال دي حاجه بقى مع الاس بي بس هي مالهاش علاقه، صديقه للبيئه مش كده بالظبط. ده الزيت ده صديق للبيئه. هو الزيت عبر بقى السبلاي تشين بتاعته كلها من ساعه ما بنخرج الكرود اويل من الارض احنا بنطلع كربون دايوكسيد. فاحنا بنحاول نقلل كل العوادم دي لغايه اما نعادل في الاخر يبقى زيرو كربون او كربون نيوترال. فهو الزيت ده معادل كربونيا، فمعنى ان انا بستعمل الزيت ده فانا بكونتريبيوت للبيئه وانا بستعمل زيت. تمام. احنا ما كلفش احتراقات من ثاني اكسيد الكربون. وفي نفس الوقت التكنولوجي اللي هو معمول بيها، ما هو كده الزيت برضو زي البنزين وزي كل حاجه بيتاكل فبيطلع ثاني اكسيد الكربون. ده الديزاين بتاعه واحنا بنستعمله واحنا بنحطه في العربيات بتاعتنا هو بيطلع كربون دايوكسيد اقل من بقيه الزيوت. تمام. فهو صديق للبيئه فعلا. تمام. زي ما شفتوا الزيوت طلعت مسألة معقدة جدا، ولكن ببساطة لو انت راعيت الزيت بتاعك واتأكدت ان هو ما سودش ما فقدش اللزوجة بتاعته، ممكن انت تراجع دايما، تكشف على الزيت لو عندك العصاية بتاعت الزيت تتأكد ان المنسوب دايما كويس، تتأكد بالذات مع تغيير الحرارة، بالذات ان انت داخل على فصل الصيف فالزيت بيبقى مطلوب منه شغله اكتر، ان هو حرارة الجو عليت فهو كمان لازم يعني بيبذل مجهود اكتر، فممكن يبقى عمره اقصر شوية. لازم دايما تراجع لونه ولزوجته، ممكن تشوفها على العصاية المقياس بتاع الزيت اللي انتوا عارفينه ده تراجعوه اول باول. ولكن زي ما شفتوا الزيوت ما هياش مسألة بسيطة، بالعكس زي ما قلنا في الاول هي طبخة معقدة بتعمل حاجات كتيرة قوي انتوا ما بتحسوش بيها. اهم حاجة ايه؟ اهم حاجة ان انتوا تراعوا عربياتكم وتراعوا الزيت، لانه واحد من اهم المكونات في الموتور ان ما كانش اهمها بالتأكيد. بس لو عجبكم الكلام ده اعملوا لايك وسبسكرايب لشال، ونتقابل في العرض القادم. يلا سلام. ازيكم يا جماعه؟ جايب لكم كود خصم جامد جدا بيدي 20% خصومات. من مين بقى؟ من كوب. كوب ده براند مصري معروف بالتصميمات الهايله اللي بتنافس البراندات العالميه من حيث الخامه العاليه والسعر المناسب، وهتلاقي فيه كمان كل الاذواق. كوب عندهم 35 فرع في محافظات الجمهوريه عشان يسهل الوصول ليك: القاهره، جيزه، اسكندريه، طنطا، زقازيق، منصوره، دمياط، بورسعيد، وفي الصعيد في بني سويف، الاقصر، سوهاج، الغردقه وشرم الشيخ كمان. ممكن تطلب الاوردر بتاعك وانت في مكانك وهيوصل لك في خلال 3 ايام، بيكون الاوردر لجميع المحافظات. ولو في القاهره الاوردر بيوصل لك تاني يوم من طلبه. ما تنسوش كود الخصم ماجد شرطة تحتانية 40 او ماجد _ 40 هديلك 20% خصم. كمان ممكن الكود ده تفعله وانت في المحل نفسه، تروح للكاشير وتقول له انا عايز افعل كود الخصم، هتديله ماجد _ 40 او ماجد شرطة تحتية 40. انا مثلا عاجبني التيشيرت ده جدا، اعمل ايه؟ انقي المقاس واللون، وبعد كده هدخل الكود ماجد _ 40 او ماجد شرطة تحتانية 40، يفعل لي التخفيض على طول. زي ما انتم شايفين 320 جنيه تخفيض كبير. ما تنسوش ماجد _ 40 او ماجد شرطة تحتانية 40.